قال لك هاد واحد الرباعة ركبوا في واحد الطاكسي وما عندهم حتى ريال في الجيب. قرروا ملي وقف الطاكسي يهربوا، وبالفعل ملي وقف الطاكسي نزلوا وهربوا لواحد الدار وطلعوا السطح، تخباو في واحد البلاصة فيها الظلام وبقاو لا نفس لا هضرة. شوية واحد نغص صاحبه قال له: يعلم الله شنو وقع لمول الطاكسي. وهو يقول ليه: انا هو مول الطاكسي، ها العار غير قولوا لي شنو واقع. قال لك هذا واحد مول الطاكسي باتو عنده نساب، ما خلاهمش ينعسوا الليل كامل، وهو كيفيق وكيغوت بلاصة بلاصة. بنتهم قالت ليهم: هي تنا ولا بقى لي غير بلاصة ويسكت. قال لك هذا واحد خونا نسيبتو دارت كسيده وماتت، جا وجهه كحل. قالوا له: مالك؟ قال لهم: كنت كنبوس الرواد ديال الطوموبيل اللي ضرباتها. قال لك هذا واحد ملحد خرج ليه الجن بغى يضربو، لقى راسو ما حافظ حتى صورة، هو يقول ليه: ديما قرآن. قال لك هذا واحد المسطي سولوه فين كيكون الزيتون، هو يقول لهم: في الكاشر. قال لك هذا واحد الأستاذ ديال الرياضيات سول واحد التلميذ قال لي: إذا عطاك باك 15 درهم وعطى لخوك 20 درهم شحال كيساوي؟ ويجاوبو التلميذ: يساوي مطايفة. قالوا للمغربي: نعطيك نصف العالم وتدخل سوق راسك، وقال لهم: نص الاخر لمن غتعطيوه؟ قال لك هذا واحد كتب الشعر للصديقة ديالو وقال لها: سأكتب على حجر كبير توحشتك، وأتمنى أن يسقط على رأسك لتعلمي كم هو مؤلم غيابك. قال لك هذه واحد البنت مزعوطة في خو صاحبتها، كل مرة تمشي عندهم الدار غير باش تشوفو. عرفت من ختو بلي اللون المفضل ديالو هو الزرق، ولات كل نهار تلبس غير الزرق وتمشي لعندهم. واحد المرة ناضت الكوزينة هو ما شافهاش، لقى ختو في البيت قال لها: واش ديك حكني فيا ما جاتش عندك اليوم؟ قال لك هذا واحد السكران دخل لواحد الامتحان هما يعطيو السؤال: شكون اللي قريب للارض، واش القمر ولا استراليا؟ ويجاوبهم: القمر حيت كنشوفو، اما استراليا ما كنشوفهاش. قال لك هذا واحد شرب بارابول بالتخبيه على عائلته، قال لهم حتى واحد ما يطلع السطح حيت شريت واحد الكلب كبير وجاع. طلع واحد من عائلته باش يستكشف، من بعد نزل من السطح وهو كيجري وكيقفقف من الخوف. سولو عائلته: شفتي الكلب؟ قال لهم: لا، ولكن شفت الطبسيلي كياكل فيه. قال لك هذا واحد الاستاذ ديال الفيزياء سول واحد التلميذ مكلخ، قال ليه: ما هي الوحده؟ قال ليه المكلخ: هي 12 القديمه. قال لك هذا واحد طاح في الدرجه ديال الباب، مشى عند الطبيب قلبو وعطاه بوماده وقال له: دهن البلاصه اللي طحتي عليها. مشى هو مسكين دهن الدرجه. قال لك هذا واحد سول صاحبو: شنو هي pourquoi بالعربيه؟ جاوبو صاحبو: علاش؟ قال لي: لا غير سولتك.